الزيت لا ايدها يولع ايدها. اصبر انت وياه يا عمي. يا جماعة اتركوا لنا المجال والله شوية الدفاع المدني. يا اخوانا طلع شوي عدوين. يا شباب ارجع ورا. اتركوا لنا المجال. ورا بس. اديني فوق ادينا فوق. ما محمي. ايه؟ الحجار على الرجال. خلصنا يلا هات هون. يا معلم. يا عمي بس هي خايفة مع الصوت اهدى. اوعى السيف. ماريا شايفاني؟ عمو ضحكي مع عمو هي